راني خايفة. علاه؟ سليمة، الجيران شكاو بينا بلي راجلي يضربني وكلش. Ouais، عندك دراري؟ ما عنديش، راني enceinte. Normal. سليمة، انا عيطت لك déjà ça fait 2 jours، قلت لك بلي راجلي مشحاح وكلش. واه. عيطوا لي ومن بعد جاو لينا لهنا للدار، وكنا déjà انا وراجلي كان يعيط عليا وكلش. ومن بعد كي جاو، هو كان خرج من الدار. ومن بعد كي جاو، انا فتحت ليهم، tellement خفت فتحت ليهم الباب. قالوا لي واش صرا وكلش. انا tellement خفت قلت لهم باللي petite dispute avec mon mari. من بعد قالوا لي زعما ضربك وكلش. قلت لهم non، ما ضربنيش. ومن بعد بقاو ينسيستيو عليا est-ce que déposer بيه plainte وكلش. قلت لهم non. ومن بعد داو numéro téléphone تاعي وصوروا ال passeport تاعي وكلش. ومن بعد زادوا واحد النص ساعة هكاك، 40 دقيقه، كي جا راجلي بدا يعيط وكلش. زادوا عاودوا رجعوا، ما حبش هو كان هنايا في الدار، قال لي ما تحليش عليهم الباب. ومن بعد كي ما حليتش عليهم الباب، الغدوه من داك زادوا عيطوا لي صباح. عيطوا لي، قلت لهم انايا، قالوا لي لازم تجي وكلش. قلت لهم انا واش كاين؟ قالوا لي لازم نسقسوك des questions وتريبوندي عليهم. ومن بعد قلت لهم OK. انا ما لقيت ما ندير، شغل ما عرفتش لي من نعيط، وليت عيط ma belle-mère parce que هي اللي toujours، هي اللي شغل هي اللي توري لي واش. قالت لي non، قالت لي normalement ما تهضريش معاهم وقول لهم je suis fatiguée، je suis malade parce que راني enceinte وكلش. وليت انا ما حبيتش نريبوندي عليهم. زادو جاوني civils، مرا وراجل. كي جاوني civils قالوا لي لازم تجي معنا دوكا. رحت معاهم ال commissariat. ومن بعد قالوا لي بلي الجيران شكاو بيكم وبلي راكي تسوفري وضربك plusieurs fois وكسر الحوايج وكلش. ومن بعد انا حكيت لهم كامل واش صرا، parce que انا déjà عيطت déjà la police déjà بيه، وهو ما شغل ما ضربنيش، بصح يطبعني هكا، يشد لي يدي، فهمتي؟ واه. ايه، ودوكا ولاو سمعوني واحد 3 سوايع وانا نحكي واش صرا كلش، parce que بداو يحكوا، يجبدوا لي في la date، يقولوا لي la date الفلانية واش صرا فيها، parce que الجيران قالوا لهم اللي فوقنا واللي تحتنا، قالوا لهم باللي ضربها في la date الفلانيه، باللي دار لها هكا، دار لها هكا. ومن بعد انا كملت خرجت. في ب la date، ب la date رباني. ايه، ومن بعد ب la date انني خايفة ميته. ودوكا من بعد انايا ما لقيت واش ندير. انا عندي وحده بنت خالة ماما تكون هنايا في فرنسا، بصح بعيدة عليا. قالت لي attention تقولي لهم باللي ضربك، ما تقولي لهمش. قالت لي يدخلوا لي الحبس برك، وانايا ما عندي كواغط، نزلت هذا وين راني enceinte. واه، يدخلوا الحبس. ومن بعد يديروا لك واحد، يديروا لك واحد، normal. استني، دوكا هما ولا هو au lieu باش يسكت وكلش، انا كي خرجت لقيت عجوزتي تستنى في ال commissariat، لقيتها تستنى هي وياه. هو ثم كي زاد شافني بدا يعيط قدامهم. قدام ال commissariat يعيط. قال لي كيفاش تجي ليهم خي؟ قلت لك ما تفتحي لهمش الباب وما تهضريش معاهم. واش يدير سليمة اختي؟ راح عاود تخليهم، قال لهم باللي عيطوا لها وكلش. ولا واش داروا له؟ داروا له violence physique et psychologique. اوه يا فدقوه فدقوه. دوكا راهو، ودوكا من بعد عجوزتي داتني لدارها وكلش. قالت لي ما تدخليش لدارك، وانا يا بنت خالتي قالت لي دخلي لدارك، قالت لي خليه هو اللي يخرج من الدار، parce que ما عنديش وين نروح. انا تحوست à chaque fois تقول لي روحي قعدي عندي وكلش. دوكا هو راني من بعد انا بقيت ننسيستي، قلت لها دوني لداري، خلوني نروح. La police قالوا لك؟ قالوا لك روحي لدارك ولا روحي عند عزوجتك؟ قالوا لي قعدي في دارك، ما تخرجيش من دارك. روحي قعدي في دارك، هو اللي يخرج، ماشي انت تخرجي. هي دوك انا وليت انسيستي. حشتها لك عزوجتك، هل تحشيها لك، تدخل روحك في الزنقة دوري. ايه، même اختو قالت لي malgré ils sont gentils avec moi، mais قالوا لي ما تروحي، même خو وكلش قالوا لي ما تروحيش لدارك وقعدي هنايا. راهو هو بعث لي message ثاني اختي، قال لي راح نطلقك و c'est bon، تدخل تعاودي تروحي لبلادك. خوف فيك. ايه، وبدا يبكي هكا ويعيط وقال لي ça se fait pas، ولا تروحي للدار، لا تروحي la police وتشكي بيا وكلش. دوك انا جيت للدار مع خوه، ولا ما لقيتوش في الدار، بصح خوه عيط له، قال له الجيران شكاو بيك، ماشي هي اللي شكات بيك. قالوا لي déposer plainte، قلت لهم ما نديبوزيش، انا خفت. قلت لهم non، قلت لهم انا مانيش حابة ندخلو الحبس، ما عنده ما دارها لي. دوكا سيدي اختي، انا واش ندير؟ غادي يقعدوا يتبعوا فيك. غادي يعرفوا بلي راه داير لك violence psychologique. ايه، ومن بعد قعدت نحكي لهم، بداو يبكيو معايا، قالوا لي زعما راكي تشوفي واش صرا في كامل malgré ما ضربتش. ما خبرتيهم؟ بصح انا واش ندير؟ حكاوني يجبدوا لي ب la date وانا ما قدرتش نكذب، خفت. ويا علاش كان يدير لك في هذيك les dates؟ Par exemple جبدوا لي 10 جونفي، قالوا لي واش صرا، كانوا عندكم des invités وكلش. قلت لهم برك كي عرضتهم ما عجبوش، وما كي عرضتهم ما عجبوش الحال، هكا بدا يكسر في الحاله. وكان عندكم des invités وما عجبهاش الحال؟ اختو يما، انا اللي عرضتهم. ما بغاش؟ ما بغاش. انا عرضتهم وما عرضتش خوه، خوه جا معاهم وانا كنت لابسه بيجاما، قال لي زعما ليه لبستي هذيك البيجاما؟ وانا ما على باليش بلي خوه جاي. كي جا خوه وانا البيجاما تاعي كانت normale، مش زعما serrée ولا، وخو ما ما يبغيش السروال، ما يبغيش السروال. اه. وقالوا لي زعما في هذيك la date كسر هو، c'est vrai، هز la poubelle حش كسرها، فرتت الدنيا، ثم جاو la police parce que عيطوا لهم الجيران ثاني، بصح انا ما حبيتش نفتح الباب. وجبدوا لي، بقاو يجبدوا لي ب la date وعاوش من ساعة وكيفاه، سمحي لي، فهمتيني؟ ايا. دوك انا ما على باليش، انا راني في الدار بصح هو ما كانش، بصح واش ندير دوك؟ يعيطوا له ولا يدخلوه ولا واش يديروا له؟ ما فهمتش. وانت عندها هذه؟ هذا وين اليوم برك، هذا وين دخلت للدار، ما عنديش بزاف. Putain، غادي يدخل عندك للدار؟ اه. يدخل للدار؟ ايه، دوك يجي. Il est violent، ما على بالها حتى بواحد، عباك يكون يدخل يعاود يزقي، يعاود يعيطوا la police يجي يرفدوه كاع. Justement على بها اختو قالت لي ما تروحيش للدار، قلت لها انا ما عنديش وين نروح، نقعد عند يماك، نقعد متمرمده، même pas مانيش جايبه معايا حوايجي ولا نقعد انايا عندها هكاك. يا هو وين راه دروك؟ Je pense راهو يخدم اتش ولا je sais pas واش اسمها. عندك numéro téléphone تاعه؟ عندي، بصح bien sûr عندي راجلي. نعيطوا له، je veux dire نعيطوا له، انا نقول. ما يتكلمش بصح. اعطيني شي نعيط له، عطيني نعيط له. واش تقولي له؟ شكون انتيا؟ نهضر معاه، نقول لها انا صاحبتها وما بغيتهاش تشكي بيك، ونهضر معاها نعقلها وراها في الدار، حرص تدخل للدار تعاود دير النشخه تجويرهم اللي يشكروها بيك، نهضره. S'il te plaît سليمه، ما تجبديلوش حكاية تيك توك كلش، parce que ما على بالوش بلي ما شتيش نتبع تيك توك. صح. روحي marquer numéro تاعي. يلا. سامحيني برك، 06 أمه. اسمه نبيل. قعدي معايا، ما بدك تعيش ها. OK. الو. نبيل، ça va؟ الو. وعلى نبيل، كيراك، ça va؟ Oui, ça va et toi؟ الحمد لله. نبيل. Oui. نقد نهضر معاك خويا؟ De quoi؟ نقد نهضر معاك؟ Oui, dis-moi. اروح نقول لك نبيل، t'es tout seul؟ Oui, je suis tout seul. Pourquoi؟ C'est qui؟ انايا وحده صاحبه مرتك، اني هضرت معاها، كنت نعقل فيها وراها في الدار، بغيتك غير جا ولا كي تدخل للدار ما ديرش الزكا وما ديرش الحس، خاطر الجوارين هما اللي شكاو بيك ماشي هي. J'ai pas compris، شكون؟ انا وحده راني نحكي لك، دركا كي غادي تدخل للدار غادي تلقاها في الدار، ما تبقاش تزقي وتعيط ودير مشاكل، خاطر الجوارين هما اللي شكاو بيك نبيل. شكون؟ انا ما فهمت، c'est qui؟ C'est qui؟ شكون؟ انا وحده حبيبي، انا وحده. C'est qui؟ C'est qui؟ C'est qui au téléphone؟ انا زبيده. Mais c'est qui زبيدة؟ خالتك زبيده، امراة كبيرة هكا، نبغي نرونجي بين المتزوجين، نرونجي بين الناس، سمعتني خويا؟ C'est qui؟ شكون؟ شكون زبيدة؟ Moi je te connais pas, pourquoi tu m'appelles؟ هادي قلت لك زبيده خرا، قلت لك زبيده خرا، كي تدخل للدار ما تلقيش عليها، مالك؟ مالا هذا دوك يردوك يدوك garde à vue. شكون؟ انا نقول لك كي تدخل للدار ما تزقيش على مرتك. Parle-moi en français s'il te plaît, je comprends pas l'arabe. Quand tu rentres à la maison, ne crie pas sur ta femme. Sinon, les voisins, ils vont appeler la police. Mais c'est qui au téléphone؟ أنا Madame Soleil. C'est qui Madame Soleil؟ شكون؟ T'as quoi, toi؟ T'es مرجوف, toi, hein؟ T'es frivole, hein؟ T'es folle, toi, hein؟ Je vais lui dire, elle reste pas avec toi. يلا dégage, casse-toi. Allez. خرا هذا غادي. عيطي عيطي مدام. الزبل هذا. الو. Allez, il est fou là هذا, il est fou. Il est fou هذا. سليمه. Oui. سليمه ما يفهمش العربيه، نزيد باش نقول لك. اول تهدر مع فرنسي، مهبول هذا مرجوف. Il est fou هذا. شفتي عبالك خو كان يحكي معاه ما حبش يخلي، هكا يدير هكا يدير. دي مالا هذا يرعش غير وحده. هذا غير خطيك. قول انا ما نعرفش، قولي لي خاطيني، قول ما نعرف. انا اصلا ما فهمتش كاش كنت نقول له. هذا طلع غير تاريخ فرنسي. مهبول هذا، c'est un malade, c'est un fou. اقسم لك بالله هذا ما تقعديش مع اختي، غير هربي. واش ندير؟ ما عنديش. السيد مريض شوكولولو. اش كيف جد باباه الكلب يخرجوه من الدار. خفيف على بالخف، خفيف على بالخف. هذا يكمل زطله. داروا له violence، داروا له violence. وروح اكسيون. استني اختي استني. اسد اسد خلعني خلعني. روح اكسيون عزيزه الغاليه، موت عليك عمري، موت عليك. كي دايره انت ولا لبس ما يهود لك، الله يعمي عديانك ويطلبسهم عليك ان شاء الله، واللي يحفر لك شي حفره يطيح فيها. الله يجيب له حب الاحمر لعديانك، الله لا يعطيهم صحه، الله لا ترقب عليهم صحه. رانا top one يا اكسيون، راني top one يا جماعه، top one, top one, top one. Top one اورو اكسيون عز، تحيا اورو اكسيون. الله يعطيك الخير. دركا top 5، الله يعطيك الخير اورو اكسيون. خبرتيني ندخل جوله يا عمري. علاه موت عليك عمري. سمعتيني حبيبتي؟ ما تقعديش مع اختك منها. سليمه دوك la police يبقاو يتبعوا فينا. Oui, لو كان ديري la violence تدي كواعتك وتدي السكنه كيما هذيك تاع ليون، شفتوها راه دات كواعتها تاع ليون، راه مجراولها على كواعت في préfecture، عطاوها كواعتها اللي دخلت راجلها للحبس، راه دات كواعتها تاع ليون، راكم عارفين شكون تاع ليون، دات كواعتها بال violence. Vérité هو ما ضربنيش، قال لي سقساوني قالوا لي اذا ضربك، قلت لهم non ما ضربنيش. بس انا داير لك violence mais psychologique، تخافي منه. ما تكتبوليش اسم، تكتبوا لي اسم نبلوكيكم. راكي خايفه منه ولا police ils ont remarqué ça.